فرقعانة على كل جمالة والبنات خضرة. السلام عليكم متتبعي الاعزاء، كي دايرين؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا la vidéo ديال اليوم، علاش ما بغيتوش تحطوا لنا الفيديوهات ديال الصلح؟ علاش الفيديوهات ديال الصلح اللي كنتم موجدينهم باش ديروا بهم ال buzz، تدخلوا بهم القرمومه، علاش ما حطيتيهمش؟ لا نتوما لا السعديه واختها وهذا، ولا لبنى ويسرى، علاش ما حطيتوهمش؟ واش خفتوا مزريويل؟ حيت الزريويل نقكم فيها. علاش ما حطيتوهمش ولا كتسناو باقي دابا؟ ما فهمتش. انا غادي نحط لكم واحد المقطع دابا، غادي نحط لكم. ايوا ها انتم، علاش ما تخبعوا؟ خبعوا خبعوا خبعوا، حنا نجبدوا لكم فيديوهات نجبدوه لكم. كاين واحد اخر، كاين واحد اخر عبلات. المهم كما كتشوفوا معايا، واش هذا الصلح ولا ماشي الصلح؟ واش هذا الصلح او لا ماشي الصلح؟ يعني يسرى واختها ومع الجدة والجد، الجدة والجد اللي كانوا في مختفون، ملي كانت امهم كتخرج كتقول لهم بنتي عاقه، كان الجد والجدة مختفون، ملي كانت كتخرج الناموسه كتقول لهم انا بنتي جبرتها مع بوها في الفراش. اش ما كنتوش كتقول له حشومه بنتي، وحشمي على عراضك وحشمي على وجهنا، وما تقولش هادشي في بنتك؟ واليوم كما كنشوفوا في الفيديو البكاوات وكتسامحوا، ماشي مشكل، ماشي حنا مع الصلح، ماشي مع الصلح، حنا مع الصلح. ولكن علاش في هذا الوقت بالذات، هذا الوقت بالذات اللي نتوما كتحوسوا على هذا الصلح وخصكم هذا الصلح وخصكم التنازلات الشكايات؟ اشكون القنوات ديال الصرف الصحي ديال بانو حرامه وداك. انا واحد القضية اللي بغيت نعرف، ديك السمسره ديال اليوتيوب، السمسره ديال اليوتيوب، عرفت شكون هي؟ مول الجليدة، الجلدة ديك مولات، ما نعرفوش الله اعلم، كيقولوا شي سكرتيره عندها في وجهها مغطيه وجهها، والله اعلم. كيقولوا بان هذيك السيدة هذيك صراحة العافية، ديك العافية اللي كتشعلها في اليوتيوب هي هذيك اكبر سمسره ديال اليوتيوب هي هذيك. ملي كيطلع الصباح، الا لاحظتوا معايا، ملي كيطلع الصباح، من الصباح وهي جالسة فيديو مو فيديو، فيديو قنبلة، ها القنبلة، ها في الكواليس، عاجل، هذا شي 5 الفيديوهات في النهار. ها السلام ديالك، واش ما عندك طاسيله، ما عندك راجل، ما عندك ولاد، ما عندك، وكتبان لي واقيلا حوله الزفريه د راسك باينة. هذيك العويفيه قالت لك اسيدي خرجتنا اليوم، قالت لكم حقه ما حقه، الناموسه جاها نزيف حاد ودوها المستشفى، والسيدة كتبارطاجي وكتعلق التصاور، كتبارطاجي وكتكتب في تدخل الكومونيطات ديالها، وغادي تجاوبوا شنو السيدة معلقه تما وشنو كاتبه. اذا الضحك ديالكم والبساله ديالكم وهاد الحماضه ديالكم، راكم حماضيتو، حماض، كتشنو حماضيتو، حماضيتو، بقاو الكذوب ديالكم وديك الصراحة. زعما كنشوفكم هاد الايام عا كضربوا تزقلوا، عا كضربوا تزقلوا، منها ال patron ديالكم مولات الموزون حتى هي مسكينه تسالاولها، هذيك خصها التنازلات وصافي. دابا بقاو كيضربوا الناس، كيضربوا على التنازلات يشدوهم في يدهم. لا بغيت نعرف واحد الحاجة، ديك السيدة ديك مولات البوطوكس خرجت ديك النهار وقالت انا غارقة شكايات. سمعوا مزيان، سمعوا الحقيقة كي دايرة. تنفكر ما عرفت مده ما فين غنخلي ولادي، حتى انا هبط خوتي للحبس، وما كنفكرش نبكي عليكم، وما تنطعش نشكي، وتا انا خارجه لي غرامات، غرامات غدا نبيع خوتي طوموبيلتي باش نخلص هذيك الغرامات. ومطعمي ما بغى يقرب. والله الا يونس وما طعمي ما بغى يقر، ما يقرش في هذه الطعام كاع، ما يقر في هذا الكنز، هذا الكنز الغدار بحال اللي قلتي. كيما شفتوا معايا قالت لكم هي غارقة شكايات وقارمه، المراة ضاربه الدقة لقلبها وقارمه. ايوا لا سيري قولي بانو حرامه اللي كانت كتقول لك نوضي وديري وفعلي وهضري، ياك بانو حرامه كانت كتقول لك حنا بغينا مليون، مليون العايل، مليون الواحد، كل ولد عندك معاه خصك يعطيك مليون. فين هاد مليون؟ شي مليون، شي نص، شي ربع، فين هاد مليون؟ ها ياك بانو حرامه كتجبد ولا النفقة خصو يحط مليون للدرين، مليون ما عرف شنو، اش ديتو موراه النبق؟ فين هي هذيك الفلوس اللي قلتيها؟ ماشي كنت تقول يعطيك 10 المليون انا ما نعرف شنو، فين هي هاد الشكايات ديال من اللي تابعينك يا حبيبتي؟ حصلتو دابا، حصلتو وليتو تقولوا ملي انت غارقة شكايات وغارقه، انت كنت تخرج تصعيب ولادك. لا لا ما رضاش يصعب ولادك، كتخشي الهضرة للسعاد، شو كيفاش تخشي الهضرة من تحت، يعني انت اللي كتصعيبي وكديري الصينية، انا ما نديرش الصينية. شفتوا شوفوا شوفوا باش كنقول لكم الشي هذيك، واو اكبر اليهودية هي هذيك، كتضرب غير من التحت، كتضرب غير من تحت، السم القاتل، هذيك السم القاتل. وبلاتي اختي عندك شكايات وعندك هذا وعندك بيعي طوموبيل، بيعي ديور، هذيك الديور بيعيهم، الديور اللي درتيهم على سيدك يونس، اللي ما خليتي ما قلتي فيه، اللي طلعتي به الادسنس ودخلتي به القرمومه صحيحه، دخلتيها على ظهر يونس، هادوك سيري بيعهم وسيري خرجي الديون اللي عليك والشيكات اللي عليك والشكايات اللي عليك، عفوا عليك الشكايات. وقارمه لا قولي البالو حرام تفكك، اللي ما فكتش حتى هي راسها، اللي جالسين كديروا مؤامرة من وسط دقه زينة المحارم، قربت بديتو كتقفقفوا كلكم منهم سعاد اللي كتقول لك امي انت شداني شداني شداني، خصها تجيب التنازل. عيطتوا لهم باش يجوا تصالحوا باش ديروا التنازل، منكم غادي تدخل الحبس. عقلتوا نهار اللي خرج المحامي والمحاميه ديالها والمحامي ديالو اش قالوا؟ شدوا يسرا قالوا لها سيري تصالحي مع امك، لان الصلح هو اللي غادي يفكها، الصلح هو اللي غادي يفك الناموسه وما جاوراهما، هو الصلح. علاش هي بغات تصالح مع ولادها؟ راه ماشي على زينهم ولا لا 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 لا. شوفوا خلينا ديك العاطفة وديك لا مسكينه ولا مرا وقلبها حنة، لا حنة لا والو. الشي هذيك مادام باعت بنتها القنوات راه ما كاينش المحنة، هذيك كتعرف القرمومه وكتعرف الادسنز، هذيك دابا سكتت هاد السكتة وقارمه ماشي حتى لا فيها، لا لا حنا عارفين ما كاين لا قوة لا والو، ولكن هذيك وصلها بلاغها البارد، طلع معاها الصحيح، لا هي ولا بانو حرامه ولا زريوين، ماشي زريوين ثاني عليه كيقول لك لي هاليه بغا يتنازل، هذاك هو هذاك عوال الحبس، عوال الحبس، هذيك ما على بالناش. ولكن بانو حرامه كتخلق حاشاكم خريانه وخريه لهيه في المواضيع كتخرج كتقفقف، ما كتجبر ما تقول. السيدة حتى هي خصها التنازلات، هي غارقة شكايات، كتدخل المغرب مخبعه وتخرج مخبعه. هذه الا دخلت المغرب، انا ما كنتيحش تدخل المغرب مخبعه، واخا بغا يفتحك زريوين، ولكن لا، الا كتوصل ديك المغرب ما كتوصليلوش، كتجلسي هنا كتشوفي غير من بعيد، تشوفي امك عمل الواتساب، بوك من الواتساب، الله يرحمه بوك الله يرحمه، ما نسيت راه ميت، فهمتوني؟ اذا راها ملونة بالقرع كلب، راه محلحله. عندكم جوج كل ديك القنوات اللي معاكم اللي كيخرجوا عاجل عاجل، وليتو حاضرين غير السريعة، غير اللبنة، هي دخلت الطواليط، هي خرجت من الطواليط، هي مشات لهنا، هي جات لهنا، هي تعرات، هي لابسه الكولون. لا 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 لا، جيبوا لنا المواضيع نتناقشوا فيها، بحال زينة المحارم اللي قربت وكلكم كتقفوا. اش درتو؟ علاش لهاد الوقت عاد بغيتو التنازل؟ اذا شي حاجة تما المتتبعين، حنا ما كناكلوش التبن، ما كاينش الناس مزيرات بصح، الناس مزيرات، وبالخصوص بقى زين المحارم والو. الا ما تصالحوش ها انا وها انتم راه كلشي حبيب بيس، ومنهم السعديه اللي دايرة فيها دابا فيها الموت وفيها السخفه وفيها ما بغاتش تبان، راه عتبن عتبن عتبن، حيت هي مادام ما خرجتش تهضر وهذا الادسنس، انت كتحمق على الادسنس. اذا راه بلاغها البارد، البارد راه بلاغها، الا ما جمعتش هاد الزبل اللي دارت هي وهاد الفضيحة اللي دارتها، كلشي حبيب بيس، هادشي راه حنا عارفينه. وانت مولات الموضوع بلا بقى تضحكي على عباد الله، ديك اللي خارجه دايرة فيها مستشاره قانونية وانت كلك شي على بعضك شيخه، كيبقاو يمرمدوا فيك الخلاوات. سيري سيري خلي داكشي مستور. وهادوك الكلاب الضالة اللي تابعينك كيقايلوا يهوهوا موراك ودايرين فيها اساتذة ودايرين فيها حتى هما youtubers على الموسخه اختها مخيرة فيها، عندهم الماضي ديالهم كحل من سعاد. ديك المراة اللي تنصبتو عليها، ديك المراة اللي جرجرتوها، المراة اللي قلت لها غادي خرجي ديري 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 ديري، في الاخر بوبريه جات غير فيها هي، وهي اللي غادي تتجرجر للحبيب بيس. اكبر سخطه خدات الدكتورة في السخط. وهاد الدكتورة ديالك بقات متورخه، ياك بغيتي تشهري، تشهرتي دابا. ايوا دابا راكم تشهرتوا كلكم، ماشي غير انت ولا هي، كلكم تشهرتوا دابا، كلكم دخلتوا ميمي، كلكم درتوا الديور، كلكم درتوا الطوموبيلات. من الاخر نضحكوا على عباد الله ما نضحكوش عليه. ونقول لكم المتتبعين في نقول لكم الحقيقة، شوفوا السعاد ما تدخلش الحبس، انا نقول لكم ناموسه ما تدخلش الحبس، حتى لا بغى القضاء يدخلها للحبس، راه بوكريشه ما غاديش يخلي بنته تدخل امها للحبس، لان بوكريشه باقي ما طلقش. واذا هذا على ما يدل تما شي حاجة كاينه. فهمتوا القصة كي دايرة وفهموا القصة. قال لك جيو دويو علينا وجيو علينا، ناموسه واخا ديك ما تدخلش الحبس، شي واخا زين المحارم ما كاينوش غتوصل بنتها غادي تسمح لها، راه سمحت لها، ولا كتقدر تسمح لها في وسط القضاء، حيت بوكريشه غادي يضغط على بنته يقول لها امك ما دياش الحبس وشنو وشنو. شوف الخطة راه باينة ومدروسه وداكشي كامل، فهمتوني؟ المهم حنا كنقولوا اللي كاين، حنا كنحلوا داكشي اللي كاين، ماشي كنحلوا داكشي اللي كاين. كيما دابا القنوات ديال مولات الموزون اللي معاها خارجين فحال الدجاج، ولا فحال داك الدجاج مذبوح، عادوين خاويين، عادي فين كيعجبك في منياتو خلا زريوه اللي حيدهم السروال، اللي كيخلي يضرب فيهم ليل ونهار وحيد لهم السروال، ما كان على العاهره ما كان عادة لا دوزوه هو هذاك، ما يقدروش عليه، وجالسين مقابلين غير لبنى، لبنى دارت، لبنى فعلت، لبنى فعلت. ما علات والله عليكم، شوفوا شي حاجة صحيحه وبركة من الكذوب. قنبلة فرقعوها، هذه الكوارث، هذه عاجل تخربيق. جيبوا لنا شي مواضيع عامرة ولا حيدوا لنا علينا الطلاق. متتبعي الكرام، كان هذا هو الفيديو اليوم، ما تنساوش les likes و les j'aime، وشكرا لكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.